الشعب يا حمار ده ما بيفهمش. باشا احسن وحوش احسن وحوش انا مروق عليكم متاكد بس ان هو بيتصور. ايوه يا باشا اقعد هنا بقى كده عشان تعرف. اتغفلت يا شط فاضع. احسن وحوش احسن وحوش. انت بتغفل خلي بالك تعبان. يا شخص تعبان
بترجع علينا ولا ايه يا عم؟ صب ازاي يا حسين؟ صب ازاي يا حسين؟ وسيبوا ايديكم. مستني؟ اديتا اديتا.